بشكرني جزيلا مساند الرغم اني حزينا، ومش انت يا دنيا اللي تعطلي سيرنا وصعب تهزينا. طب ما انا مشاعري مش زينة، ما تشوفونيش بس خزينة، وانا ما بكنش هتشوفوا مني وش وحش وابن لذينة. عشان انا عمري ما بترجى وما باكلش من البلطجة، وعشتها حبة اشغل شقة، خدت في ظهري بمطرقة. دول مش جاي منهم في صداقة، انتوا كلام بس وبهرجة، وانا فعلي سابقني وحتى اما اتكلم بحكي بكل طلاقة.